7181053. اموت على الكرادة. الو حميدو، شوف لي حل بهالمشكلة، تعبت. حبيبتي شو اسوي؟ اخوك ما دا يعرف شنو العشق، صار ساعة ونص احكي له عن الحب والعشق ما دا يفتهم، حتى من الكتل مالته اني قصرت. واني متت بفراقك. يوميا اسمع اغنية حميد منصور، فاضل عواد، الياس خضر، كل ما يفيدن وياي. اخر شي قلت خل اسمع طالعة من بيت ابوها رايحة لبيت الجيران. لك طقطقي له حرمة، سوي له عقدة لسان، مو اني تعبت. تمارا هاي يا متى تحكين؟ اني دا احكي ويا سعدت. سعدت منو؟ اخت احمد. احمد منو؟ اخو فرقد. فرقد منو؟ ولد عمه سعد، سعد صديقك. هذول براس زربونتنا. اي هم. واسمع عليك دادا اخويا، اني تمارا ترباية ايدك، هيك تقول لي وشك بيا؟ لا اخويا، لا دادا، لا. لا دادا لا. انا ما اتوقع كنتي تحكين يا بنيه. اني؟ اي انتي. وليش تمارا انت قمت تلعبين بذيلك؟ تمارا؟ الا اقطع عليك الحرارة. لا لا اخويا ابو العز، اقطع ذيلي وما تقطع الحرارة. بعدين يا ابو العز اخويا راح يجوني خطابه. شلون؟ خطابه؟ وانت منين تعرفيهم هذولا؟ وشلون عرفتي حيجوز خطابه؟ هسه راح احكي بصراحة. هاي سعدت قالت لي. سعدت منو؟ اخت احمد. احمد منو؟ اخو فرقد. فرقد منو؟ ولد عمه الاسعد صديقك. ها تقصدين اسعد هذا اللي براس دربونتنا. اي دادا هو. ومنو هذا سعيد الحظ اللي جايك؟ وانت هاي قصتك قصة الاسد؟ لا هاي اسمها قصة البزونة السعيدة. ومن هذا العتو السعيد اللي حياخذ هاي البزونة السعيدة؟ حميدو. شلون؟ حميدو؟ زواج تمارا من حميدو باطل باطل باطل. زواج تمارا من حميدو باطل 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 باطل.